بغيت نسولكم واحد السؤال، واش ما عمركم كنتو شفتو شي وحدين كانوا عايشين حياة عادية بحالهم بحال أي ناس كتعرفوهم، حتى لواحد اللحظة كتلقى مثلا هذاك الدري ولا داك البنت اللي كنتي كتقرا معاه في المدرسة لقيتي خارج الشارع كيطلب او لا كيبيع ويشري في اي حاجة. واش ما عمركم تصادفتوا مع هاد القضية هادي؟ كتعاود وعينيها فيهم البكيه على واحد الواقع عشتو وهي صغيرة. تبعوا معايا. Première année ديال gestion des entreprises، كنجي كنطيب البطبوط، المسمان، بسطيلات انا وماما، وكنخرج كنبيعهم. اول نهار كنت غادي نحط، حطيت قدام باب دارنا، ما بعت والو، ما بعت حتى شي حاجة. جا خالي شافني ما بايعه والو نهار كامل، اضطر يشري من عندي. خالي زعما ساكن بوحدو، اشترى من عندي غير باش يفرح.